السلام عليكم. شوفوا خوتي، والله مش اللسان يعجز عن التعبير، يعجز عن الكلام، اللسان يعجز عن الكلام. شوف الدنيا كيف صفرة، شوف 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 الدنيا كيف صفرة، زاوش ما كان. شوف درجة حرارة فايتة 50، شوف كان والو. ما هادي أغنى ولاية وين؟ عاودوها لي، وين أغنى ولاية في إفريقيا؟ شوفوا خوتي، شوف شوف با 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 با. راكم تشوفوا l'essentiel. هذا ماشي الموضوع تاعنا، الموضوع تاعنا خوتي واش؟ شوفوا قدا كاين climatiseur، حسبوا معايا قدا كاين: 1 2 3 4 5 6 7 8، وزيد دور من لهيه 8 خلاف 16، والزوج هادو 20، 20 climatiseurs، 24 حابسين، ما همش يمشيو ما والو. هادو منين؟ دراهم من الشعب، هادو دراهم بلدية، البلدية منين؟ دراهم الشعب. c'est-à-dire وين؟ c'est-à-dire الشعب هذا كيفاه فرحة صرالو. شوف 24. ودرك يجي السي المدير واش يقول لك في الدخول المدرسي؟ واش يقول لك؟ les climatiseurs هادو ينحوهم يعاودوا يبيعوهم، ويقول لك اعطونا وحده جداد. يخدم بيجي يدير بيجي مع البلديه، يديروا هادي في هادي يسربوها. هاي الاخر يدي، هذا يدي، اكل تدي. الزوالي واش يدي؟ يدي الشعر، يدي الشعر. راكم تشوفوا وانا باه انا، ها تشوفوا بواه، هاي بوا راني انا، ال climatiseur تاعي انا في الجزائر. هاو جدي شهيد وجدي شهيد وجدة شهيدة وانا شهيد وكل شهداء في البلاد هذه. راكم تشوفوا انا باه انا برياسة، هذه هي ال climatiseur تاعي. وعندي زوج وليدات صغار، راه ما كانش، علاه ما كانش الاولاد؟ ها ما كانش الاولاد. راكم تشوفوا راني عايش، هاي بلاصة climatiseur، راني كاري انا، اللي كان كاري راه داه climatiseur معاه، راني كاري انا. وانا راني نفوت في درجة حرارة فايتة 50، وين؟ في ورقلة، مدينة ورقلة. ال climatiseur تاعي انا، واو 16 climatiseur. يقول لك ما تهدرش، يقول لك ما تهدرش، يقول لك ما تهدرش، ممنوع الكلام، ما تعبرش، موت كبدي، يقول لك موت بيها كبدي، موت لداخل، موت لداخل. يقول لك ما تعبرش، تعبر نهزوك ندوك، تهدرش. يدو الدراهم وما تهدرش، يقعروا ال bâche وما تهدرش، خزينة ملايير مليارة ما تهدرش، السخانة ما تهدرش، تهدرش، بطاطا 15,000 ما تهدرش. رانا نهدرو، نبداو نهدرو، نبداو نهدرو. ال climatiseur تاعي انا في ورقلة درجة حرارة فايتة 50. والسلام عليكم. مع فيديوهات خلاف خوتي، ديروا لي الاشتراك تراش في القناة، درك نشبعوا فيديوهات.